السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم معايا فيديو جديد. اليوم ان شاء الله كيف ما كتشوفوا هادو حويجات الدراري ديال الصغار، غادي نحاول باش نحسبهم. انا راني من قبل شاركت معكم فيديو فاش كنت كنعزل كل حاجة بوحديتها. اليوم ان شاء الله غادي نحاول باش نحسب شحال عندي، باش هكذا نعرف شحال من pièce عندي وبشحال غادي تباع، لان كل عزله والثمن ديالها، يعني في الاول كتكون الثمن ومن بعد كيكون الثمن، يعني كنقصوا في الثمن. يعني البياسات الاولين راه كيمشيو كيكونوا ملاح، وكتبقى غادي السلعة هكا كتنقص حتى كتنقص في الثمن ديالها. المهم بالنسبة للجودة، راه الجودة كلهم شي حاجة اللي top top. بالنسبة لهاد السلعة كيف قلت لكم هي مستعملة ولكن نقية، السلعة يعني داخله من برا، وكيف ما كتعرفوا حاجة برا راه الجودة صبا وعاود. وبالنسبة للناس يعني اللي كيمشيو كيشرو جديد، صدقوني والله ما غاديش نقول لكم باللي راه جديد راه خايب ولا هذا، ولكن حنا كنهضروا على حسب الثمن. بالنسبة للثمن راه كتلقاي ثمن مناسب، ممكن تاخدي يعني 4 البياسات ولا 5، اولا 4 تبديلات ولا 5، كتاخديهم مثلا غير يطيحوا عليك غير ب100 درهم اولا 150 درهم. تبارك الله ما شاء الله، راه الا مشيتي جديد غتاخدي بياسه وحده بداك الثمن. كيف ما كتشوفوا هنا راه فيه ديال الزيادة وفي يعني من الزيادة للفوق. صراحة كاينين حويجات اللي واعرين وزوينين. كيف قلت لكم انا بالنسبة لهاد الحويجات يعني الدراري الصغار ما كتارش بزاف، غادي نحاول نديرهم في هاد الباليزه هادي، غادي نحاول نستف فيها هاد الحويجات ونحسب. انا كنحط وانا كنحسب كل بياسه كنحسبها، باش هكذا يعني فاش تخرج للسوق كنعرف شحال بياسه عندي والثمن شحال بشحال. يعني مثلا نقدر نبيع ب10 دراهم من البياسه، كنعرف شحال من بياسه عندي، 100 بياسه ب100,000 فرنك، هكذا كنعرف شحال عندي، وكتكون يعني عارفه شنو كاين عندك. يعني من بعد فاش كتبيع راه كتحسب راسك وكتعرف شنو كاين. المهم بالنسبة للسلعة الاخرى، انا دابا غادي ندير الدراري الصغار، وكاينين حويجات اخرين تما راني قاديتهم. بالنسبة للسروال الجاكيت باقي ما قاديتهاش. المهم انا ان شاء الله نشارك معكم الجاكيت حتى هي كيفاش دايرة اللي دخلات. وبالنسبة لهاد المياك اللي كتشوفوا انا راني حسبتهم وكتبت الثمن ديالهم عليهم وكتبت اشنو فيهم، لحقاش يعني التريكو بوحدو. بالنسبة للقميجه حتى هي راني صوبتها وحطيتها حتى هي تما. المهم اخوتي انا كنحاول نشارك معكم الخدمة ديالي، نتمنى تعجبكم ونتمنى يعني تبارطاجيو مع الاصدقاء والاحباب. وكيف قلت لكم راني غادي نبدا نبيع سلعه من هكذا، غادي ندير تاني groupe كيف كنت من قبل، وغادي نبقى نبيع هاد السلعة. اللي باغي شي حاجة يقدر يتواصل معايا. وبالنسبة للناس ديال تارودانت راه كاين المحل في باب ترغونت، يقدر يمشوا ليه، راه السلعة موجودة فيه الحمد لله. ودابا خوتي ما بقى لي الا نقول لكم بسلامه عليكم.